هاي واتساب everybody لوشن معكم الجراندي لوكو فيديو جديد. وفي هذه الحلقه غندويو على القضيه ديال جورج فلويد. اشنو هما الاسباب ديال الاحتجاجات واعمال العنف؟ Please let me stand. Please, man, I can't breathe. I cannot breathe. You just a grown, you're a tough guy. You're a tough guy, huh? I think you're a tough guy. You're not even resisting. القضية بدات نهار 25 ماي اللي فات. شرطي امريكي سميتو ديريك شوفين وقف مواطن امريكي ذو بشرة سمراء سميتو جورج فلويد في ولاية مينيسوتا. المهم جورج دخل لواحد السوبر مارشي باش يشري باكية الكارو، باكية سجائر، ومول المحل شك فيه ان ديك 20 دولار اللي عطاه جورج مزورة. مشى عيط للبوليس. الصدفة ان الضابط ديريك اللي جاي يشد فلويد كان خدام معاه كحارس امن في شي ملهى ليلي في نفس المدينة، والملهى الليلي كان تيسد وكل واحد كيمشي يشد طريقه، يعني كاينه فرضيه انه كان شي خلاف او حساب قديم بيناتهم. المهم ان الشرطي ديريك جلس على رقبه فلويد حتى تخنق، واخر كلمه قالها فلويد هي انا ما كنقدش نتنفس، I can't breathe. لمدة 9 دقائق توفى فلويد، مع العلم ان الكاميرات كلها سجلت ان فلويد ما قاومش الشرطة اثناء القبض عليه، يعني كان سلمي، والتهمة ما كتعطيش للشرطي يتعامل مع المتهم بديك الهمجية والعنف. والكاميرات سجلت تاني انه 3 رجال الشرطة شاركوا ديريك في الجريمة. في الاول المظاهرات كانت سلمية وكتهتف باخر كلمات فلويد ما قادش نتنفس، ولكن بعد تطورات الاحتجاجات الى موجة كبيرة من الغضب والسرقة والهمجية والعنف، وحتى لهاد اللحظة كاين اكثر من 500 محل تسرقوا وتخربوا. اكيد غادي نتسناو خرجات ترامب المثيرة للجدل. Domestic terror. I am mobilizing all available federal resources, civilian and military, to stop the rioting and looting. Today I have strongly recommended to every governor to deploy the National Guard in sufficient numbers that we dominate the streets. Mayors and governors must establish an overwhelming law enforcement presence until the violence has been quelled. If a city or state refuses to take the actions that are necessary to defend the life and property of their residents, then I will deploy the United States military as we speak. I am dispatching thousands and thousands of heavily armed soldiers, military personnel, and law enforcement officers. We are putting everybody on warning our 7 o'clock curfew. غادي يزيد في وتيرة الاحتجاجات بجملة واحدة: When the looting starts, the shooting starts. فاش كتبدا السرقة كيبدا اطلاق النار. المشكلة ان هاد الجملة مرسخة عند السود ديال امريكا من زمان وعندها تاريخ مؤلم معاهم، وكان قالها لهم واحد القائد ديال الشرطة في ميامي في عام 1967 باش يقمع السود في هذيك الوقت. طبعا الناس سخنت كتر وشرارة الاحتجاجات بدات كتطلع، وهنا تزادوا ولايات اخرين في مسيرة الاحتجاجات ووصل العدد لكثر من 12 ولاية حتى لدابا. طريف في خرجات ترامب انه بدا كيلمح ان الصين هي اللي كتشحن الناس في الشارع بمبدا انه عنده تشاينيز فوبيا، اي حاجه وقعات راه الصين هي السبب. الصين حتى هي كتمشي معاه على قد عقله، وهنا فين ناضت وسائل الاعلام الصينيه الحكوميه كتقول ان المظاهرات الامريكيه جميله حيث كترد الدعم الامريكي للاحتجاجات هونغ كونغ. حتى دابا الاحتجاجات اندلعت في اكثر من 30 مدينه امريكيه على الأقل. تم فرض حظر التجول في 26 مدينة على الأقل عبر الولايات المتحدة مع تصاعد العنف. ترامب قال أن الولايات المتحدة الأمريكية كتصنف منظمة أنتيفا كمنظمة إرهابية، ولكن شكون هاد أنتيفا؟ هي حركة ديال المحتجين متطرفة يسارية مسلحة مناهضة للفاشية كتبرز أثناء الصراعات السياسية سواء في الانترنت والأماكن العامة. احتجاجات الامريكيين ضد وفاة جورج فلويد يمكن ان تؤجج حالات الاصابة بكورونا وتضرب بقوة اكثر من الاول. كاين اللي كيقول بلي تم نقل الرئيس ترامب لمخبأ سري تحت الارض لتجنب الاحتجاجات، القضية ولات حامضة عندهم. واخيرا المعلومات اللي ذكرناها في هذا الفيديو
كانت مبنية على عدة مقالات ومصادر صحفية، تقدروا تلقاو الروابط ديالها في صندوق الوصف. وشكرا على التفاعل ديالكم، وتقدروا تشاركونا الآراء ديالكم في التعاليق. بيس.